قصيدة يا رب عدالة وحرية لرائد الشعر والأدب الأستاذ جمال عبد العزيز محمد عوض الله حج. بعد التعب والعذاب شاهدت يا مصر الحرية، وقفلنا العهد الكذاب بالأعمال الثورية، وعملنا ثورة أحزاب عدالة فيك وحرية. مؤلف للثورة كتاب باسم الوحدة الوطنية، وكتبت قصيدة أحباب أشعاري فيها عامية، ومدون فيها الأسباب يا رئيس النهضة المصرية. كان أملي أكتب له جواب ليبني معانا الوطنية، ويفتح لينا الأبواب، ويعيش الشعب بحرية، ونلمس كل الأقطاب يد واحدة وقوية، ونعرف كل الأصحاب، ونكتب ذكرى تاريخية، ونجمع من الشر ثواب، ونحصد طيبة وحنية. الصحاري فيها سراب نزرعها يا ابن الشرقية، من قبلك كانت خراب، من نيل نسقيها المية، ويخضر زرع الأحباب من نسمة هوا معدية. لرائد الشعر والأدب. سبحانه في منتصف الليل في نور القمر أعد النجوم، في صمت قليل وشعاع منهمر أدعي القيوم. هو يشفي العليل ويرزق الفقير ويزيل الغيوم. جعل القرآن دليل فيه شفاء كثير للسائل والمحروم. أنزل على محمد جبريل وبأمره القدير، وحفظ القرآن بدون علوم. خلق النهار والليل وفلك بأمره تسير، وإن الإنسان لظلوم. سبحانه لم يجعلك الله ذليل، ومهد لك طريق الخير، وخلق الظالم والمظلوم. الظالم يكون هزيل، وللنار يكون أسير، ويكون دايما مهموم. المظلوم لله ميال، في الجنة بيكون أمير، ويحمد ربه ورزقه يدوم، وبالله مشغول البال، وبيكون مع الأبرار، وعنده حسنات بالكون. سبحانه يا رب خلقتني من طين، وصنعت مني جنين، وبذورها نطفتين، وفصلتني بعد عامين من حضن أمي من الحنين. يا رب ولما كبرت حبة حسيت بالمحبة. يا رب وعمري 5 سنوات عرفت اللي فات، وافتكرت الذكريات اللي غايب واللي مات. يا رب وبعد 6 سنين رجع الشوق والحنين، في المدرسة معلمين وللدروس مستعدين، يكتبوا لي من اليمين على التاريخ حكيين، وفي الحساب محاسبين، وفي الشهادة ناجحين. يا رب نتعلم الصلاة والصوم يوم البحث ما عليه لوم. يا رب وبعد الشهادة ايه؟ الأم ليها حق عليه، الأب فرحان بيه، ويكون صالح يدعي ليه، يحمل اسمه بعديه. يا رب ومن الدنيا نتعلم، نقف معاهم ونتكلم، وفي القبر وللآخرة نسلم، لما نقابل رب كريم ونسيب الملك للملكين. يا رب ليه الهموم؟ سألت الزمن عن الهموم، ليه يا زمن أنا مهموم؟ رد الزمن قال أنا ما علي لوم. اسأل القدر عن همك يمكن يفيدك يوم. سألت القدر عن همي قال اسأل النجوم. ده كل واحد له نجم في السماء دايم وما يدوم،
ليه يا نجوم الهم عندي أنا بالكوم؟ ردت النجوم عليا وقالت انت ليه تكون مهموم؟ ده الهم طوفان في الدنيا على ابن آدم بيعوم، عليك وعلى غيرك وما عينك تشوف النوم، والحب اللي انت مشغول بيه مسيره هيجيلك يوم، اصبر عليه لحظة لأنه غريق في الهموم، ويمكن ربنا ييسر ويزيل عنك الغيوم، وحبيبك يبلع لك الزلط وعدوك عليه تزوم، ويمكن تغرق في اليم ولا تعرف تعوم، أو ياخدك الريح وتعيش مع المجاريح محروم، لا أم ولا أب ولا ولد ولا حبيب هيدوم، العبادة والصحة والمال هم اللي يزيلوا الهموم، وحبيب القلب بعد الممات يلوف على غيرك ويقول جوازة شوم، ليه الهموم؟ المرأة هي البشر من صنع الله، خلق الإنسان ولا ينساه، والمرأة مثل المرآة وغطاء الرجل ودواه، فتعيش معه وترعاه فتكون ملكة عيناه، ولحب الله تهواه سبحانه جل علاه، وتصنع شوقا في هواه وتعمل خيرا يرضاه، فهي نعيم ودنياه وضحكة تجري في سماه، المرأة هي فهي مثل العلماء فتكون دايما صمتاء في الكلام وفي الإداء، وتلبس أحسن الرداء حتى تكون حسناء، فإنها ملكة في عيناء، فإنها ملكة من السماء، فلا تكون مثل النساء فتعيش عزة وغناء في الدنيا من السعداء، ولا تكون من هؤلاء، المقصود منها الفقراء فتكون أمل وعطاء، المرأة هي أنا الغريب والأهل عشموني، ولا السلم علي الكلام وفوق الجرح ضربوني، على إيه يا ناس بس تلموني؟ عملت إيه يا زمن في اللي حبوني؟ محب إليهم يا ناس جرحوني، كفاية ألم وجراح ليه تعذبوني؟ القلب عشق الحبيب ليه تحكموني؟ هو روح عقلي، هو روحي وعقلي ليه تفرقوني؟ غريب في الدنيا وماشي أرجوكم هملوني، ودع الملك للمالك يا نور عيوني، قانون الحب أمر ليه تظلموني؟ وشعاع الفؤاد افتكر ليه تنسوني؟ الدنيا غدرت بيا ليه للهم سلمتوني؟ الظلم راح ينتهي ورجع لكم تاني يا عيوني. خايف خايف يا بنت الأمير، وعندي كلام كتير أقوله لأبوك الأمير، وأنا بينكم أسير وفي الحب معاكي أطير، والجرح يبقى كبير، خايف من الأمير، خايف يجيني يوم أعيش أنا في غيوم، وممكن أكون مهموم بسيب أبوك المسموم، ومع الأمير محكوم ويبقى زواج شوم، ويكون الحب مظلوم، خايف ويمكن يجيني يوم الحب بينا يدوم، ونرضى بالمقسوم واطلع فوق النجوم، وفي حضن الأمير أعوم، خايف حكم الأمير عليا لو بنته شافت أسية يجف الدمع في عينيا، والناس تشمت فيا وبنته تغير النية، وكمان تضحك عليا وتسبل عينيها ليا، لا شوق ولا حنية، وتقول كانت تسلية، والكرباج ينزل عليا والناس والندم يكون ليا، ويبقى الزمن قاسي عليا، خايف من الأمير. آسف حبيبي آسف إذا كنت جرحتك، والعمر في يوم خصمتك، وبدل ما فرحك زعلتك، من غير ما أقصد جرحتك، وعلى طول العمر وعدتك بالحب عشان سعادتك، ومن راحة البال شغلتك، وأمام الله عيدتك، ولكن دي حالي وحالتك، ويا ريتني من زمان قابلتك، كنت وضعتك في قلبي وصنتك، ومن سوء العالم أمنتك،
ولا كنت أسمح بأهانتك، وعلى راسي كنت وضعتك. آسف حبيبي.